بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي قسم تكييف الهواء والتثليج، السلام عليكم. درسنا لهذا اليوم في مادة الرسم الصناعي للمرحلة الثالثة، وسنتعرف على كيفية رسم مجرى هواء يحتوي على تفرعين باتجاه واحد. الشكل المجاور هو مثال سنحاول التعرف على كيفية رسمه. معلومات الموجودة في هذا المثال موجودة هنا. راح نحاول أن نرسم هذا الشكل. من خلال دراسة الشكل اللي أمامنا نلاحظ أنه يتكون من هذه القطعة الأولى، هذه أول قطعة، وقطعة الأولى تحتوي على مجرى رئيسي تفرع منه مجرى آخر أو مأخذ آخر، واستمر الباقي ثم حدث به توسع. هذا التوسع الأحمر اللي أمامنا يتحول من قياس إلى قياس أكبر بميل مقدار 10 درجات أو 1:7، ثم مأخذ آخر. هذا المأخذ أيضا بقياس معين، ثم حدث به بعد ذلك توسع آخر، ثم وصلة رابط. عندي ميلين بالسؤال، الميل ب1/7، وعندي T1 هذا قيمته 30 هنا اللي هو عنق المأخذ، وهنا عندي T2 اللي هو عنق المأخذ الثاني. هذا مأخذ وهذا مأخذ وهذا مجرى رئيسي، هنا توسع وهنا توسع. عندي مجموعة من القياسات، هذا القياس وهذا القياس، ثم المأخذ نقص من القياس الرئيسي، هذا العنق مالته يبقى لي قطر جديد. يعني أنا عندي الرئيسي 70، هذا رئيسي 70. العنق الأول هو 30، إذا المتبقي هذا W1 هو 40. هذا W1 هذا يكون 40، هذا W1 أصبح 40. W2 اللي هو المأخذ الثاني اللي هو 28، ونلاحظ أنه 40 تحولت إلى 50، تحولت إلى 50. يروح من عندها T2 اللي هو 20، يرجع مرة ثانية القياس يتوسع من 30 يوصل إلى 35. نتعلم كيفية الرسم من بعض القياسات اللي عندنا بأول مأخذ هنا، المأخذ القوس الصغير سميناه R1 0.75 في W1 ويساوي لنا 0.75، يعني 3/4 W في 40 يساوي لنا 30. إذن هذا أول قوس ب30. القوس الثاني اللي هو كابيتال، قلنا شلون نحسبه؟ نحسبه قياس القوس الأول زائدا العنق التي، هنا التي القياس الأول اللي هو 30. شو هاي 30؟ هاي 30 نفسها هنا الزائد هاي الزائد، والT1 هاي T1 30 صار المجموع 60. إذا القوس الأول ب30، القوس الثاني ب60. ثم يتغير المجرى من 70 تروح من عند 30 مثل ما قلنا اللي هي T1، هيبقى لي هذا المقياس 40. إذا أحاول أرسم هذا الجزء هسه، هذا الجزء الأزرق سويت حساباته وأحاول أرسمه. حتى أرسمه أحدد البداية وأرسمه. أما بالنسبة للجزء الثاني، هذا الجزء الثاني، هذا الجزء الثاني ألاحظ بأنه المجرى اللي موجود سميناه W2، هذه هي W2 قيمته 28. فالR2 small هو 3/4 28 ويساوي لي 21. والR capital هو نفس الR small
وينضاف له العنق الثاني اللي هي T2 اللي هي 24 يصير 21 و20 41. إذن هذا ب21 وهذا ب41. ومثل ما نلاحظ بأنه المجرى راح يتغير من 30، يعني عندي 50 صار ويتحول راح من عند 20 حيبقى لي 30، والمجرى راح يتغير من 30 إلى 35. هاي المسافة هنا يصير 35. إذن هذا المتبقي قلنا المتبقي 40 صار النوبة مرة ثانية شقد تحول مرة ثانية إلى 50، ثم من 50 صار عندي مأخذ وعنق ب20 فصفالي من 50 و30 و30 رجعت مرة ثانية توسعت إلى 35. هذا المستقيم س صاد هو المستقيم العلوي. هذا العلوي بما أنه مستقيم ممتد من الطول للطول على الشبكة أرسمه بطول لا على التعيين من س إلى صاد. س صاد مثل هذا الخط بالطول. نعم البداية قلنا شقد المسافة مالتها مسافتها 70. أنا راح أشتغل بمقياس رسم قيمته 1 إلى 10، يعني راح أرسم كل مقياس أقسمه على 10. فال70 راح تصير 7 وال40 يصير 4 وال50 يصير 5 وهكذا. فمن س بالتسكوير والمثلث رسمت هذا العمود س كاف اللي يمثل لي بداية المجرى بطول 70 أو بعرض 70 سنتيمتر، هذا 7 سنتيمتر. ثم الدخول كاف لام. دخول معين أنا ما مطيني قيمته، أنا أقدر أختار أي قيمة، وإذا امطاني حددني بقيمة معينة يمكن أن أجرها. اختارت أني كاف لام دخول للمجرى. طبعا هنا احنا في بعض الحالات نتعمد انه ما نعطي ارقام للطالب، لانه مثل ما لاحظنا في قسم من الاسئله الخاصه بالامتحانات الوزاريه يترك هذه المسافه حره للطالب حتى تكفيه بالرسم. لذلك انا اماتي اخلي الطالب حر بهذه القياسات اللي هي ما تاثر على كيفيه رسم هذه المآخذ. يعني هذا الشكل يعلمنا شلون نرسم المأخذ، شلون نحسب الأقواس بالطرق هاي الرياضية، وكيف نرسم الميل وهكذا. هذه هي الغاية من الرسم. أما الأبعاد فتعطى كلها، يعني جميعا تعطى خاصة بالتصميم. فإذا ما اجت هذه الأبعاد بوقت الأسئلة احنا نختارها بدون أن يكون عندنا أي مشكلة، وأحاول اختار أي رقم بسيط. أنا اختاريت كاف لام بمقدار معين. من لام راح أرسم شنو المحور اللي راح أثبت عليه المركز اللي راح أرسم به القوس الأول، والقوس الأول يبعد عن لام مسافة مقدارها لام قاف. هسه أسأل الطالب إيش قد لام قاف؟ يلا الإجابة إيش قد عزيز الطالب؟ لام قاف صحيح، الإجابة 30. هذه هي لام قاف اللي هي R1 small 30. نعم أفتح الفرجال بقدر لام قاف اللي هي 30 وأحدد نقطة قاف، ثم بالتسكوير أرسم المحور الثاني، وثم أثبت في قاف بنفس الفتحة اللي مقدارها 30 وأرسم قوس مقداره R1. هذا القوس رسمته R1، هذا أول قوس. أكمل الفتحة مال المأخذ اللي قلت قيمتها W1 قيمتها 40، هاي 40 رسمت 40 وصلت إلى نون. إذن بعد القوس بالتسكوير رسمت مسافة مقدارها 40 اللي هي W1، هاي 40. ورا ما كملت 40 من نقطة نون أرجع بفتحة فرجال مقدارها شقد R1 كابتل. من نون أرجع بفتحة مقدارها R كابتل اللي هي 60. أعين نقطة 60، هاي نقطة 60.
وأرسم من عندها محور. إيش قد المسافة هاي من المحور إلى نون R1؟ شلون جبت R1؟ R1 جبتها من هاي المسافة 30 والT1 هاي حسبناها طلع 60. أجي من هنا أفتح الفرجال بقدر 60، ثبت الفرجال هنا وعين هاي النقطة، رسمت المحور. بعد أن رسمت المحور أركز الفرجال في هذه النقطة وبمسافة مقدارها R1 أرسم القوس الكبير حتى يقطع لي المحور في نقطة باء. هاي نقطة باء تمثل نهاية القوس الصغير، نهاية القوس الصغير في نقطة باء، العفو نهاية القوس الكبير في نقطة باء. من نقطة باء أرسم باء أليف، هذه المسافة باء أليف. شو تمثل لي باء أليف؟ تمثل لي باء أليف تمثل لي امتداد المتبقي للمجرى الرئيسي. طبعا أنا بإمكاني أن أوصل باء إلى أن يوصل باتجاه لام وهو الصحيح يعني، لكنه هنا هو ما موصله بالسؤال، فإذا كان موصل أنا بوعى فأخليه يمتد إلى نقطة لام، ما يضر إذا خليته يمتد إلى نقطة لام وهو الأصح حتى نحدد العنق اللي هو T1. نعم لأنه هو ما مكمله بالسؤال أنا هم ما كملته. هذا الامتداد راح ينطيني متبقي من الفتحة الرئيسية للمجرى اللي كانت قيمتها 70، راحت من عندها هذا العنق اللي مقداره 30، راح يبقى لي هنا 40. كان 70 راحت من عندها 30 وبقى لي 40. وصلت الآن إلى نقطة أليف. من نقطة أليف أنا عندي هنا ميل، الميل يحول لي المقياس إلى قيمة، من قيمة 40 يحول لي إلى 50، هاي قيمته 50. شلون أحوله 50؟ أرسم الميل، أرسم مستقيم بميل 1/7 أو 10 درجات على المنقلة، ثم أقيس مسافة مقدارها 50 وأرسم خط وهمي بالسكوير إلى أن يقطع الميل. من يقطع الميل أقول قطع الميل هنا، فأقول هذه القيمة هذه هسه تحولت من 40 إلى 50، تحول المجرى من 40 إلى 50 عملية توسع. من النقطة ج اللي هي قيمة التوسع أحاول أن أرسم المأخذ الثاني. المأخذ الثاني من نفس النقطة مال ج أرسم محور عمودي. هذا المحور أركز الفرجال في نقطة ج وبفتحة فرجال مقدارها R2 small 21، هاي 21 أركز الفرجال في ج وأحدد نقطة، من النقطة أرسم محور أفقي. هذا المحور الأفقي يبعد عن ج بمقدار R2 small 21. أثبت الفرجال بهاي النقطة وبفتحة فرجال مقدارها R2 قلنا 21 أرسم قوس المأخذ الثاني. ثم بعد أن رسمت المأخذ الثاني أرسم الفتحة مالته اللي هي قيمتها W2، شقد قيمتها 28. أرسم 28 إلى أن أوصل إلى د، ثم من د أفتح الفرجال بقدر R2 capital اللي هي 41. شلون حسبتها؟ من هنا لهنا زادني العنق فصارت R2 small والT2، هاي T2 20 وهي 21 صارت 41. من هنا أفتح الفرجال 41 أركز في د وأحدد المحور الثاني، هذا العمودي يبعد عن د بقيمة 41، هاي 41 R2. أقلب الفرجال أخليه بهاي النقطة نفس الفتحة اللي أنا اختارتها اللي هي R2 capital، وبفتحة فرجال مقدارها R2 capital
أرسم القوس الثاني إلى أن يصل إلى نقطة هاء. نقطة هاء هي نقطة التقاطع مع المحور العمودي للقوس الثاني. منها مثل ما رسمت باء أليف أرسم هاء واو، هذه هاء واو، أوصل تقريبا إلى منتصف المسافة، إلى تقريبا منتصف المسافة أوصل، هاي منتصف المسافة. من واو ألاحظ بأنه حدث عندي عملية توسع. الآن كان عندي هنا 50، أخذت من عنده عنق بمقدار 20، إذا المتبقي 30. إذا هذه المسافة اللي يم واو قيمتها 30. هاي 30 راح تتوسع إلى 35 اللي هي W4. شلون أتوسع؟ مثل ما رسمت هذا الميل، أرسم الميل هنا، هذه هي 30 وهذا هو الميل اللي حتحول من 30 إلى 35. هاي 20 هو 50 بقى لي 30. شلون رسمت هذا الميل؟ بنفس الطريقة اللي رسمتها هنا، بنفس الطريقة. أرسم ميل وبخط وهمي على بعد 35 بالتسكوير، أرسم خط الآن يتقاطع ويا الميل، فأحدد نقطة عين، أرسم بالتسكوير والمثلث خط عمودي. اكتمل عندي رسم. والآن أرسم الملحقات. عندي ملحق هنا وملحق هنا، فيكمل عندي رسم. هذا هو الملحق وثاني الملحق وهذا هو ثالث الملحق. هاي الملحقات بسيطة تعتمد على القياسات اللي تعطى لنا بالسؤال، وإذا ما تعطى السؤال وشفت أكو ملحق هنا مرسوم، أنا أختار فد 10 سنتيم، يعني سنتيم واحد بعد مقياس الرسم، وأرسم هذه الأجزاء. شوف هذا الطول ما سين صاد ما تحدد عندي أنا، وإنما من رسمت هذا العمود من عين واختاريت الملحق بواحد سنتيم، الزايد اللي يبقى هنا يكون هو الممسوح. ليش ما أقدر أحدد؟ لأن عندي ميلين، هاي الميلين ما تعطى قيمة البعد بيناتهم، وإنما تستنتج عن طريق الارتفاع مثل ما لاحظنا. نحط الأبعاد، باع الأبعاد. هنا عندي 30، هنا كان ما واضحة، هنا عندي 30 هاي المسافة. هنا أيضا كانت ما واضحة، هاي ما واضحة 20، هاي 10، هنا ما كانت موجودة، لكنه إن وجدت هنا بمعنى أنه هاي إما تعطى لك أو أنا أختارها حسب القياسات مثل ما اتفقنا. باع العنق هنا وهذا العنق الثاني، هذه الأبعاد أصبحت 40، صارت 50، صارت 30، صارت 35، وكان الرئيسي ب70. هذه هي الأبعاد كلها موجودة أمامك عزيزي الطالب. وتعلمنا كيفية رسم هذا الشكل الخارجي اللي نبغي من عنده أنه تعلم على كيفية رسم المآخذ وأكثر من منطقة بها توسع. وأتمنى أنه استفادتم من هذا الدرس، وأتمنى لكم الموفقية والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.